السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه لا فيديو sur biologie FSSM. Alors اليوم غادي تكون اول حصه تاع بيوشيمي ستركتورال اس بي اي اس 3. اذا اليوم غادي نبداو باول بارتي اللي هي بارتي تاع بيوشيمي ستركتورال دي غليسيد. اذا شنو هما لي غليسيد؟ هما السكريات. شنو هما هاد السكريات هادو؟ الوغ غادي تكون عندنا اول شوا اول ديفينيسيون اللي هو لا ديفينيسيون ديال هاد لي غليسيد هادو وشنو هما. سي بون. الوغ غادي نديرو هنايا une petite définition. Les humains, ce sont, comme d'habitude, alors ce sont des molécules organiques, et bien aussi ce sont des polyalcools dont les carbons sont porteurs des fonctions alcool et aussi des fonctions aldéhydes ou cétoniques, et parfois ces carbons sont porteurs d'une fonction acide aminé. C'est bon. شي كامل غادي نكتبو وغادي نشرحوه. إذا كما قلنا فهما ce sont des molécules organiques au polyalcool dont les carbons sont porteurs de fonctions. تيكونوا هاد لي كربون هادو sont porteurs de fonctions alcool. كاع لي كربون ديال لي غليسيد هادو تقريبا كيكون فيهم une fonction alcool. وكيكون فيهم كذلك من غير لا فونكسيون الكول كتكون فيهم اون فونكسيون الديهيد او سيتونيك. سي بون. الوغ بالنسبه لهاد الديهيد او سيتونيك اذا كيكون الفرق ما بين كلاسيفيكاسيون تاع لي غليسيد. او كيلكو فوا يعني ماشي ديما، في بعض الاحيان كتكون فيه واحد الفونكسيون اسيد اميني. سي بون. يعني هنا كنحتاج واحد الغابيل تاع شيمي اورغانيك. المهم الا كنتو محتاجين ان غابيل قولوها لي في لي كومونتير باش نديرو واحد الفيديو فيها هاد الغابيل هذا. يعني فهنا كيبان الدور الاهميه تاع الشيمي اورغانيك بالنسبه لهاد لو موديول هذا تاع البيوشيمي. اذا دابا كما قلنا فهنا كيكون عندنا فيه فونكسيون الديهيد او فونكسيون سيتونيك. سي بون. دابا اجي نرسمو لي فونكسيون الديهيد و فونكسيون سيتون. سي بون. الوغ بالنسبه للفونكسيون الديهيد هي كتكون عندنا على الشكل التالي. فونكسيون الديهيد يعني كيكون عندنا الكربون تكون متصل لينا بلوكسيجين ان راديكال et un hydrogène, molécule d'hydrogène. C'est bon. Et la fonction هذه قلنا هي الديهيد. C'est bon. الديهيد. C'est bon. هذا الديهيد. دابا غادي ندوزو نشوفو الفونكسيون الاخرى. سي بون. دابا غادي ندوزو غادي نشوفو الفونكسيون الاخرى اللي من غير الديهيد اللي هي سيتون. سي بون. فونكسيون سيتون باش كيكون عندنا سيتون يعني كيكون عندنا كربون، تكون عندنا الاكسجين، تكون عندنا الراديكال. الفرق الوحيد اللي كاين انه كيكون عندنا ان دوزيام راديكال. سي بون. ار بريم او بيان ار 2. هذا هو سيتون. سي بون. يعني هادو هما بالنسبه لهاد لي فونكسيون هادو. دابا غادي نشوفو غادي نتعرفو على كيفاش كيكون عندنا هاد لي فونكسيون هادو فاش كيكونوا عندنا في دي موليكول اورغانيك. اكزومبل تاع لو غلوكوز او الفريكتوز. سي بون. الوغ دابا من بعد ما رسمنا لي كاربون اللي كاينين دابا غادي نعمروهم كاملين باش نحاولوا حنا كنرسمو نبقاو كنحفظوا في هاد لي ستركتور هادو. سي بون. الوغ في هاد لي ستركتور هادو خصنا نكونوا عارفين واحد القضيه ومتاكدين منها جيدا. سي بون. شنو هي الملاحظه الاولى؟ الملاحظه الاولى هي اننا خصنا نكونوا عارفين هاد لا ستركتور اللي غادي نعمرو دابا كيفاش كترسم هي في الاصل. سي بون. من بعد ما نعرفوا انها كيفاش كترسم خصنا نكونوا عارفين العدد نتاع لي كربون اللي كاينين في التوتال، لي زيدروجين والاكسجين اللي عندنا، يعني العدد نتاع لي زاتوم. هنا كندويو على لا فورمول بروت. سي بون. دابا نشوفوا المثال ديال فاش كيكون عندنا الالديهيد. سي بون. فاش كيكون عندنا الالديهيد غادي نشوفوا المثال نتاع لو غلوكوز. سي بون. يعني عندنا ليكزامبل دو غلوكوز. سي بون. يعني اجي نرسمو دابا الغلوكوز. الغلوكوز فيه اون فونكسيون الديهيد. سي بون.
يعني في هاد لو فونكسيون الديد قلنا كيكون عندنا سي او اش كيكون عندنا لو راديكال. الوغ ها هو الكربون عندنا هنايا، عفوا ها هو لو كربون ديالنا. الوغ دابا شنو بقينا نرسمو او اش. سي بون. يعني دابا هادي عندنا فونكسيون الديد. سي بون. هنايا عندنا لا فونكسيون الديد ديالنا باينه. دابا اجي نكملو تيتيما، اجي نعمرو كما قلنا بلي فونكسيون الكول اللي هما او اش، وقلنا كتكون عندنا اون فونكسيون الديهيد و سيتونيك. دابا عندنا فونكسيون الديهيد يعني بقاو لينا غير لي فونكسيون الكوليك. سي بون. دابا خصنا نكونو عارفين واحد القضيه، يعني الترتيب ديال هاد لي زاش هادو او اش كيفاش كيتكتبوا. سي بون. جينيرالمون كيكونوا بحال ما هكا، او اش ديما على اليمين باستثناء الكربون رقم 3. سي بون. كربون رقم 1 2 3 4 5 و 6. الكربون 3 ردوا معاه البال ديما باش مبقايش تلفو. كربون 3 ديما فاش كيكون عندنا شونجمون، يعني هنا كتكون اش بلاصه او اش، والجهه الاخرى كتكون فيه او اش، والما باقي كامل كيكون عندنا الحاله العاديه او اش على اليمين او اش على اليسار. سي بون. الوغ في اخر كربون كما العاده او اش على اليمين او اش على اليسار، وفي التحت عندنا عفوا ماشي هكا. عندنا هنا او اش. سي بون. عندنا او اش وعندنا سي، عندنا عفوا اش وعندنا اش اخرى. سي بون. يعني يمكن لينا نديرو فيه اش، غنخليو فيه اش، وهنا غادي نديرو او اش، اولا غادي نكتبوها بطريقه اخرى كما غادي نكتبوها في هاد الخراج اللي غادي نديرو هنا في لا فونكسيون تاع السيتون. فونكسيون تاع السيتون هادي غادي نكتبوها بواحد الطريقه مغايره. سي بون. باش تكون مختصره. الحاجه اللي خصكم تعقلوا عليها هادي خصها تكون حافظينها عن ظهر قلب. سي بون. يعني لا احد يناقشكم فيها، وخصكم تكونوا عارفين لا فورمول بغيتي ديالها واللي هي C6 H12 O6. سي بون. هاد لا فورمول هادي خصكم تكونوا حافظينها مزيان. سي بون. دابا غادي نشوفوا الفونكسيون الثانيه واللي هي ديال سيتون. يعني هذا كنعطيو اكزومبل باش انه هاد الديفينيسيون هذا نفهموه. سي بون. بالنسبه لهذا ديال السيتون قلنا اش كيكون عندنا في السيتون. نعم اسيدي. قلنا كيكون عندنا l'oxygène، يعني l'atome ديال l'oxygène، كيكون عندنا premier radical et deuxième radical. alors بما انه عندنا premier radical و deuxième radical يعني لو كربون ديالنا ما يجي يكون في l'extrémité. كربون ديال لا فونكسيون ما يجي يكون في l'extrémité ولكن غادي يكون في الميليو. سي بون. حيت غيكون واحد الراديكال في الاول وواحد في الاخر، يعني غادي يكون في لو ميليو. يعني جينيرالمون هذا هو لو كربون ديالنا. فونكسيون قلنا سيتونيك. سي بون. وهذا هو لو راديكال، هذا هو ار وهذا ار بريم. سي بون. يعني هنا باش كنجيو على فونكسيون سيتون. ودابا غادي نكملو كما ديما. هنايا عندنا هذا ايران راديكال، يعني نجيو سي اش 2 او اش. هنا كربون نيميرو 1 2، يعني يجي ماشي مي اورغانيك. نيميرو 1 2 3. الى عقلتو قبيله قلت لكم في 3 الكربون 3 ديما كيكون عندنا العكس، يعني كتكون اش على اليمين و اش على اليسار. سي بون. ها هي اش او اش. سي بون. وهنايا عندنا كما العاده كلشي عادي او اش اش او اش اش. وهنايا عوض ما نكتبو بحال هاد ليكريتور هادي، عوض ما نكتبو سي اش اش او اش، غادي نكتبو ديريكتومون سي اش 2 او اش. سي بون. اللي هي الاختصار ديال هادي. الا بغينا نديروها منشوره بحال ما هكا ولا بغينا نديروها مختصره نكتبوها بحال ما هكا، يعني ما كيشكلش هذا فرق. سي بون. يعني هاد لا موليكول هادي اللي رسمنا هنايا في هاد لا فونكسيون ديال السيتون، يعني فونكسيون سيتونيك، هذا لو فريكتوز. سي بون. يعني فريكتوز. هنايا باش نبينو لي فونكسيون. سي بون. يعني اولا الديفينيسيون ديالنا هو شرحناه مزيان.
دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى. سي بون. الوغ كيما كنعرفو عندنا لي غليسيد. سي بون. عندنا لي غليسيد هما كينقسمو لجوج ديال الحوايج. سي بون تبين معايا. لي غليسيد هما كينقسمو لجوج ديال الحوايج اللي هما اساسيين. عندنا لي زوز، عندنا لي زوز وعندنا لي زوزيد. سي بون. عندنا لي زوز وعندنا لي زوزيد. بالنسبه لي زوز فوالا اجي نتعرفوا دابا على الخصائص ديالهم. لي زوز اجي نتعرفوا على الخصائص ديالهم مزيان. نعم اسيدي ونتعرفوا عليهم جيدا. عندنا لي زوز غادي نشوفوا شنو هي اول خاصيه ديالهم، يعني واحد الخاصيه باقي غادي نحتاجوها من بعد ان شاء الله. الخاصيه ديالهم هما انهم نون هيدروليزابل. سي بون عقلوا على هادي. سي بون. وعندنا لي زوزيد باغ كونطخ هما هيدروليزابل، يعني هما العكس ديال لي زوز. سي بون. يعني هما الخاصيه ديالهم الاولى حتى هي. دابا هاجي ندويو على لي زوز. هاجي نكملو في الهضره في لي زوز. هاجي ندويو على جوج تاع الانواع. سي بون. غندويو على لي زولوزيد و لي زيتيروزيد. سي بون. يعني عاوتاني غادي ندويو هنا على جوج ديال الانواع. غادي ندويو على لي زولوزيد وغادي ندويو على لي زيتيرو هيتيروزيد. سي بون. هولوزيد و هيتيروزيد. هيتيروزيد. سي بون. غادي ندويو دابا على هولوزيد. شنو هي هولوزيد؟ هي كيكون عندنا ان تاع لي زوز. سي بون. يعني كيكون عندنا واحد مركب عضوي. سي بون. يعني واحد الكومبلكس اورغانيك كيتكون لينا من ان نتاع لي زوز. سي بون. يعني ان عدد لا محدود، ان نتاع لي زوز. سي بون. وهاد تاع لي زولوزيد هادو تا هما غادي نفرقوهم لجوج نتاع العرائض. سي بون. غادي ندويو على اذا كان واذا كان عاوتاني. اذا كان الاولى شنو هي؟ هما لي زولو عفوا لي اوليغولوزيد. لي زوليغولوزيد. سي بون. يعني كندويو على اذا كان اوليغولوزيد. سي بون. الا كان اوليغولوزيد يعني علاش كندويو هنايا؟ كندويو على الا كان ان هاد العدد علاش دوينا في الاول، الا كان هاد ان هذا صغر من 10. سي بون. الا كان هاد ان صغر من 10. والحاله الثانيه اذا كان الاخرى عندنا بولي اولوزيد. سي بون. بولي اولوزيد. سي بون. بوليولوزيد هنا اش كيكون عندنا في هاد البوليولوزيد؟ تيكون عندنا داك ان لو نومبر نتاع لي زوز. هاد ان هادي عقلو عليها اللي هي لو نومبر تاع لي زوز. هاد ان هادي كتكون كبر من 10. سي بون. هادو هما ديفينيسيون. وكذلك ما نساوش واحد الغومارك، يعني الا ما كتبتهاش لكم في الاول بالنسبه لا فورمول بغيت. يعني فورمول بغيت يعني هي كتكتبها على هاد الشكل هذا. سي بون. وكما قلنا عندنا هنا هيتيروزيد. يعني لي زيتيروزيد شنو هما لي زيتيروزيد؟ الا بغينا ندويو بالمختصر المفيد هما واحد الاولوزيد، واحد الاولوزيد زائد لا غليكون. اشنو هو لا غليكون؟ هو واحد المركب ما كينتميش للسكريات. سي بون. يعني ماشي غليسيد. مزيان. يعني يمكن لينا نقولوا هاد الحاله هادي ولا يمكن لينا نقولوها بطريقه اخرى. يعني اوز يعني غير واحد لوز
زائد لا جليكون. سي بون. دابا حنا عرفنا هاد لي ديفينيسيون هادو. دابا غادي ندوزو للحاجه اللي هي مهمه. دابا هاد لي زوس هادو كيفاش كنديرو ليهم الكلاسيفيكاسيون ديالهم. سي بون. يعني دابا خصنا نكتبو عاوتاني واحد العنوان كلاسيفيكاسيون تاع هاد لي زوس. كيفاش كنقدروا نديرو ليهم الكلاسيفيكاسيون ديالهم؟ كلاسيفيكاسيون ديال هادوك لي زوس. سي بون. الكلاسيفيكاسيون عفوا ما كتبانش الصوره، ما كاينش في الكادر. كلاسيفيكاسيون كنديروها بواحد لي كاركتير اللي هما كالتالي. غادي ندويو عليهم دابا واحد بواحد، ما غادي نساو حتى شي كاركتير حيت كلشي يعني مهم جدا. عندنا اول حاجه غادي ندويو عليها، يعني غادي ندويو على شحال من عريضه، جوج تقريبا. العريضه الاولى اللي غادي ندويو عليها هو لو نومبر دو كربون. nombre de carbone. C'est bon. هاد لو نومبر دو كربون هذا فاش كندويو عليه؟ نومبر دو كربون كندويو عليه بحال هاد الحاله هادي. سي بون. كندويو عليه بحال هاد الحاله هادي. الا كان عندنا مثلا هنايا عندنا 6 ديال لي كربون، سي بون. يعني بحال هاد اخرين كنلقاو 4 5، يعني على حسب هاد الجليسيد ديالنا كي داير الشكل ديالو. فهاد الكلاسيفيكاسيون هادي كنعتمدو على لو نومبر دو كربون. فوالا. يعني هاد لو نومبر دو كربون يمكن ليه يكون غير 3. سي بون. وإلا كان 3 يعني 3 ديال لي كربون. إلا كان 3 تاع لي كربون كنسميوه تريوز. سي بون. وإلا كان 4 تاع لي كربون غادي نسميوه تيتروز ولا تيتراز. سي بون. وعندنا حالة الأخرى اللي هي إلا كانوا عندنا 5 تاع لي كربون، مثلا كنقولو بانتوز. سي بون. كانوا عندنا 6 بحال الحالة اللي كاينة عندنا حنايا في الجلوكوز والفركتوز، كنقولو اشنو كنقولو عندنا؟ كنقولو ليكزوز. سي بون. عفوا غير في الجلوكوز كنقولو اكزوز. سي بون. يعني هذه التسميه الكلاسيفيكاسيون على حسب لو نومبر دو كربون. دابا نجي نشوفو كلاسيفيكاسيون عاوتاني على حسب لا ناتور دو كاربوكسيل. كلاسيفيكاسيون سولون، ديما هادي كلاسيفيكاسيون سولون لو نومبر، سولون يعني لا ناتور، سولون لا ناتور دو عفوا غير دو كاربوكسيل. selon la nature de carboxyle. اشنو هي لا ناتور دو كاربوكسيل؟ لا ناتور دو كاربوكسيل كيما دوينا في الاول في داك لو ديفينيسيون عطينا وقتو مزيان حيت هو مهم، حيت هو لا باز. يعني الا شفنا في الديفينيسيون غادي نلقاو كو عندنا في لي فونكسيون باش كندويو على لا ناتور دو كاربوكسيل، فهذا هو كيكون لو كاربوكسيل. يعني كندويو على واش الديهيد ولا سيتون. سي بون. يعني ديجا قلتها. فبالنسبه لهنايا كنقسم لينا لجوج ديال الحوايج حتى هو، يعني غادي يعطينا جوج ديال العرائض. يا اما كيكون عندنا سيتون اولا كيكون عندنا الدوز. سي بون. كيكون عندنا يا سيتون يا كيكون عندنا الدوز.